السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعينا الكرام، تحياتي لكم جميعا، أتمنى تكونوا في أحسن الحال أحسن الأحوال. معكم ياسين صفحة Store Planet Récepteur كيف ما كتشوفوا أمامكم. فيديو ديال اليوم إن شاء الله بزاف الناس كتسولنا على الأجهزة ديال 4K المتوفرة عندنا في store ديالنا، فنقدموا لكم الأجهزة المتوفرة عندنا بالنسبة للأجهزة ديال 4K. بداية بالجهاز الجديد اللي كاين في السوق من شركة ستارسات، بالمعالج اللي ولا غيولي غالبا غيبدا يخرج في الأجهزة الجديدة إن شاء الله، 300 4K، S 300 4K، جهاز اللي جا بنظام ديال لينكس. أجهزة اللي كتجيب النظام لينكس دائما كتكون أجهزة زوينة خفيفة. وإن شاء الله غادي يكون توضيح لهذا الجهاز هذا، الشرح ديالو إن شاء الله في الفيديوهات القادمة. بالنسبة للجهاز هو هذا. بالنسبة للثمن ديال الجهاز في متجر Planet Récepteur هو 800 درهم. بالنسبة لثمن الجهاز في متجر ديال Store Planet Récepteur هو 800 درهم. بالنسبة للجهاز الثاني اللي عندنا في الفئة ديال 4K، فعندنا ستارسات 200 HD الغني على التعريف، جهاز اللي تثبت المكانة ديالو في السوق، جهاز ممتاز، خصوصا بعد التحديث الجديدة، التحديثات الجديدة اللي خرجوها مؤخرا. صراحة جهاز ولا خفيف، واحد الخفافة معتبرة، جهاز ولا خفيف صراحة بعد التحديثات الجديدة. ومن هنا من هذا الفيديو هذا كنشكر شركة ستارسات لأنها كتسمع البائعين ديالها وكتستشار معاهم الصراحة، التقنيين ديالها الله يعمرها سلعة، كيتواصلوا معنا إلا كان شي خطأ ولا شي حاجة فراه كيحاولوا أنهم يصحوه، عكس بعض الشركات الأخرى. صراحة شركة ممتازة، التحديثات ديالها ديما سباقة في التحديثات، التحديثات اللي كتخرج ما فيهمش المشاكل. صراحة جهاز زوين. بالنسبة للثمن ديالو حتى هو 800 درهم، متوفر في متجر Store Planet Récepteur. بالنسبة للجهاز الثالث اللي عندنا فهو كريستور تورو 700 4K. صراحة جهاز هذا زوين ممتاز، كيجي فيه واحد المدة ديال الفي اي بي حتى هي كتجي فيه. ان شاء الله حتى هو غنديرو عليه فيديو خاص، لان باقي ما درناش فيديو على هاد الاجهزة هادي، سوا كريستور سوا ستارسات 300 سوا 200. ان شاء الله في الفيديوهات القادمة غادي نديرو فيديوهات الشرح ديال كل جهاز على حدة. بالنسبة للثمن ديال هذا فهو 1100 درهم، يعني هذا 1100 درهم كريستور تورو. بالنسبة لستارسات 200 HD 4K حتى هو 800 درهم، هذا 1100، هذا 800 درهم، وستارسات 300 حتى هو 800 درهم. هذا بالنسبة للأثمنة المتوفرة عندنا في المتجر ديالنا Store Planet Récepteur. بالنسبة للتوصيل فهو متوفر جميع المدن المغربية، يعني فيما كنتي في المغرب غيوصلك الجهاز ديالك مقاد ناضي مفلاشي متيستي، المسائل ديالو مضبوطة، يوصلك الجهاز ديالك مقاد ب la liste ديال القنوات ديالك، المسائل ديالك كاملة إن شاء الله بإذن الله، مقاد مصايب ناضي. بالنسبة للتوصيل كيف ما قلت لكم 35 درهم في المغرب كامل، فيما كنتي في المغرب الجهاز ديالك يوصلك. هادشي اللي كاين الإخوان بالنسبة لهاد القضية. إن شاء الله انتظروا فيديوهات قادمة لكل جهاز، غادي يجي فيديو خاص به، الشرح ديالو، مميزات ديالو، مساوئ ديالو. وإن شاء الله إلا دخلت أجهزة جديدة ديال 4K حتى هي غادي نحطوها لكم في الفيديو وإن شاء الله بإذن الله. هادشي اللي كاين الإخوان. بالنسبة للامتيازات اللي كاينة في هذا فهو كيجي فيه عامين ديال الفوريفر، والامتيازات اللي كاينة في هذا فهو النظام ديالو اللي كيجي باللينكس وجوج تيليكوموندات، الامتيازات ديالو. بالنسبة لهذا جهاز زوين معروف في السوق، الصراحة جهاز ناضي. هادشي اللي كاين الإخوان. بالنسبة للأثمنة كيف ما ذكرت لكم الأثمنة متوفرة عندنا في المتجر ديالنا. بالنسبة للثمن التوصيل 35 درهم خارج مدينة طنجة و25 درهم في مدينة طنجة. جهاز كيوصلك مقاد ناضي، يعني. شد décodeur ديالك ركبو تفرج في الامور ديالك. الدعم متوفر، حرفت لك شي حاجة ما عرفتيش تركب، ما عرفتيش كذا، كذلك غتواصل معنا غنعطيوك المعلومات كيفاش تخدم المسائل ديالك. هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبة لهذا الفيديو هذا. تحياتي لكم جميعا، ان شاء الله اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى. دوزو بخير.